بصح كاينه حاجة l'équipe، علاه صليت وحدي؟ غدوه نبدا بصحابي هذون نجيبهم معايا للجامع. ما سخرش يا جدك والله، اسرقوا لي صباطي برا. طلع عليا النهار وانا نحوس على الصباط يا جدك. الجماعة هذا يبيع في الزطله عند الجامع. في الفلافل الحبة واحدة gratuit. خويا شوف، ما نكثرش عليك هذا، انا جيت نعطيك نصيحة لوجه الله، فهمتني؟ اروح اروح، هرب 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 هرب. احمد سعيد. حبيت نقول لكم l'équipe باللي ماهوش هو اللي سرق الصباط. راح لصحابي. السلام عليكم l'équipe، ايش راكم؟ ما كان لا سلام لا كلام لا والو. اه الصاروخ هذا وقيل وعر. يا اخي مكاول اليوم كامل راقدين ورا شاد الحيط هذا ما تعرفوا. صلي على محمد. عليه الصلاة والسلام. راك تشوف فيا نرقد انا؟ ها رانا حاطين الفرده من ايه سي محمد؟ هي على بالي حاطين الفرده في حال والترنديف، ها على بالي فيها. انا ما نكثرش معكم الهضرة، الظهر ما نلقاكمش.